اهلا بيكم. النهارده جاي احكي لكم عن واحده من تقريبا اصعب التجارب اللي عدت عليا مؤخرا، وهي تجربه ان القناه بتاعتي اتسرقت. وهقول لكم ازاي عرفت ارجعها، لان الصراحه من البروسيس اللي انا مشيت فيها حسيت الموضوع مش ستريت فورورد خالص، ومش واضح ازاي ممكن ترجع قناتك لو اتسرقت. فانا هحكي لكم القصه وحسيت بايه، وفي نفس الوقت اقول لكم الطريقه اللي رجعت فيها القناه بتاعتي. طيب تبدا القصه في يوم 4 يونيو اللي فات، اللي هو في الشهر ده يوم 4. قاعد الساعة 5 كده على اللابتوب بعمل حاجة، لقيت مسج بتجيلي أو نوتيفيكيشن بتجيلي الريكفري ميل باك اتغير، التليفون اتغير اللي انت بترجع بيه الميل، وكمان التو فاكتور اوثنتيكيشن اتقفلت، وقال لي ان ده كريتيكال سيتويشن لازم تخش تغير الباسورد على طول. المهم دخلت بسرعة طبعا اغير الباسورد، حطيت باسورد جديد وجاي اغيره، لكن البتاع ما حملش، ولقيت نفسي بخرج من كل حاجة بجرب اخش تاني على الميل بنفس الباسورد القديم او الجديد حتى اللي انا غيرته، الاتنين مش شغالين، بيقول لي الباسورد اتغير. اول حاجه قال لي دخل حاجه اسمها الكي، ودي بتكون حاجه شبه فيزيكال كي كده بيديهولك وبتسكنه في حته عندك في الكمبيوتر، بس ده كده كده مش تكنولوجيا متوفره اصلا عندنا في اللابات بتاعتنا، فده ما كانش موجود عندي. قال لي حاول تجيب حاجه اسمها الباك اب كودز لو انت كنت مسيبها قبل كده، لكن طبعا دي بتتجاب من الاكونت نفسه وانا ما كنتش اعرف عنها، فعشان كده برضو ما عرفتش اخش بالباك اب كودز. الباسورد مش شغال طبعا، التليفون هو التليفون الجديد بتاع الهاكر مش بتاعي، فهو كده كده مش هيتبعت لي اي حاجه. الايميل الريكفري ميل برضو مش بتاعي، ده الريكفري ميل بتاع الهاكر، فبرضو مش هيجيلي اي نوتيفيكيشنز عليه. وكده فعليا انا اتاكدت ان الاكونت بتاعي اتسرق 100%. المشكله ان الاكونت ده كان اكونت اليوتيوب شانل بتاعتي اللي هي عليها تقريبا 3600 مشترك، فصراحه ساعتها كان فيلينجز مش حلوه خالص، حاسس ان يعني الشانل دي انا فاتحها من 2020 وبعمل حاجه عليها انا بحبها، فلما فجاه كل ده اختفى كده، اللي هو حد جه خد الشانل خلاص بقت بتاعته، حسيت ان الموضوع وحش قوي وبجد يعني، وكان من اوحش الاحاسيس اللي انا حسيتها مؤخرا بصراحه. حاولت كتير قوي ادور بقى ازاي ممكن اكلم يوتيوب اقول لهم عن القصه، لكن الموضوع كان صعب جدا، ما لقيتش اي طريقه ممكن اكلم بيها اليوتيوب خالص. لازم دايما تخش على البيج بتاعتهم دي وتلاقي ارتكل مكتوبه كده ازاي تعمل ايه 1 2 3. بمشي على المكتوب اللي هو برضو نفس الفكره، بيقول لي دخل اما الفيزيكال كي اللي هو عباره عن يا اما يو اس بي او عباره عن كارت حقيقي يعني بتسكنه في حته في الكمبيوتر، او انك تجيب الباك اب كودز، او انك تستخدم الريكفري ميل، او انك تستخدم الموبايل بتاعك. فكل الطرق دي ما كانتش نافعه، وحسيت ساعتها خلاص ان القناه بتاعتي اتسرقت. حاولت كتير ادور لغايه ما جيت على الساعه 9 بالليل كده، الكلام ده حصل من 5 ل 9 انا عمال ادور. جيت بالليل الساعة 9 وانا برضو بدور وبشوف حد كده كان بيتكلم عن الموضوع، لقيت ان هما بيقولوا ان يوتيوب ممكن يرد على تويتر، في اكونت او اكونت على تويتر اسمه يوتيوب تيم، ودي اول خطوة لازم تعملها لو القناة بتاعتك اتسرقت، انك تكلم يوتيوب تيم على تويتر او على اكس دلوقتي يعني. فقال ان يوتيوب تيم ده بيكون موجود على اكس وبيرد. طبعا دخلت على يوتيوب تيم ده على اكس، طبعا ما كانش عندي اكونت على اكس اصلا، عملت اكونت ودورت عليهم، لقيت عندهم مش عارف حوالي 80 مليون فولور، قلت اكيد مش هيردوا عليا انا يعني، بس طلعوا بيردوا فعلا. نزلت تويته ومنشنتهم فيها وردوا عليا، ودي صراحه كانت اول يعني علامه كده من علامات الهوب ان القناه ممكن ترجع. ردوا عليا قالوا لي ما تقلقش احنا فاهمين ان انت عندك مشكله ومش عارف ايه، وكانوا مثلا بيردوا حوالي كل ساعتين كل 3 ساعات، ويعني هم مش اللي هو وقت كبير قوي، لكن برضو في الفتره دي يعني الموضوع ما كانش مريح خالص ان انت قاعد عارف ان قناتك مسروقه وهم بيردوا متاخر شويتين. فالمهم وانا بتكلم معاهم بفهمهم الموضوع، جت الساعة 11 ونص كده 12 بالليل، لقيت 5 فيديوهات جديدة بينزلوا عن القناة، كلهم ايه، منزل فيديوهات مكتوب عليها اسمي وعبارة عن فيروسز الناس تحملها. فكان اللي هو الموضوع ان هو مش مجرد ان هو خد الاكونت بتاعي، لا هو كمان عايز يستخدمه ويستخدم السبسكرايبرز اللي عليه علشان يجيب اكونتس اكتر ويسرق ناس اكتر. فالصراحة يعني حسيت ساعتها ان يعني بعيدا ان البشر وحشين قوي، وان حسيت ان ازاي اي حد ممكن يأذي حد بالسهولة زي كده، حتى هو لو معرفوش وعمره ما اذاه في حياته. فحسيت بصراحة قد ايه الموضوع كان سخيف ومتعب قوي، وكملت مع يوتيوب. قالوا لي خلاص اعمل لنا فولو عشان نعرف نكلمك دي ام، يعني هو دايركت مسج، كل ده احنا بنتكلم على التويتس حرفيا. فبعدها بعتوا لي بقى ايه دي ام، قعدنا نتكلم وقالوا لي في فورم هتتبعت املاها واحنا هنعمل اللازم. فالمهم دخلت على اللينك اول مره ما كانش شغال، رحت بعت لهم كمان مره، اتاخروا شويه في الرد فدخلت نمت، وتاني يوم 5 الصبح صحيت ابص برضو ما كانوش ردوا، نزلت كان عندي مشوار الصبح، وفي النص راحوا ردوا قالوا لي اللينك ده هو اللي تاكسس بيه الفورم، وفعلا دخلت على اللينك ولقيت فورم انك ترجع القناه. قعدت من الفورم هوريكم منها طبعا سكرين شوتس، انك بتحط
اسمك وتحط الايميل اللي انت مليت منه الفورم دي والقناه مسروقه وايه اللي حصل بالظبط، وبتدي لهم في الاخر سبورتنج دوكيومنتس بتثبت ان انت صاحب القناه دي فعلا. ساعتها صراحه قعدت افكر ايه اللي ممكن اقدمه لهم او اديه لهم تثبت فعلا ان القناه دي بتاعتي، وفي الاخر توصلت ان انا هعمل جوجل درايف هرفع عليه اكتر من حاجه. اول حاجه رفعت عليه اجزاء اوريجينال من حلقات اوريدي موجوده على اليوتيوب، يعني مثلا حلقه موجوده دلوقتي متمنتجه بالافكتس بتاعتها بالانترو بالاوترو، انا بقى هديهم الريكوردنج الاصلي بتاعي. رفعت حلقتين بالشكل ده. حاجه كمان عملتها ان هم علشان يوتيوب بيثبت ان انت لما يجي مثلا علشان تبدا تكسب من اليوتيوب ويكون عندك اكونت على ادسنس بيبدا تربطه ببنك اكونت، فهو بيبعت لك مبلغ على البنك اكونت ده ويقول لك المبلغ ده كان كام بالظبط وتحطه له. فبالطريقه دي هو بيفيريفاي ان انت فعلا صاحب البنك اكونت ده عشان عرفت المبلغ جالك كام. فانا كمان قلت لهم الواقعه دي، قلت لهم ان انتوا بعتوا لي المبلغ كذا، هو ده اللي انتوا بعتوه لي لما انا كنت بحاول احط البنك اكونت بتاعي. وكمان حاجه اخيره، صورت نفسي وانا بملى الفورم دي بالتحديد عشان يقولوا او يعرفوا ان الوش ده، الوش اللي هو بيطلع على اليوتيوب ده، هو اللي ملى الفورم دي بس. وبعت الفورم دي وقعدت مستني. جه في نص اليوم كده الاقي ان الاكونت اللي انا كنت بملى بيه الفورم، الاكونت التاني بتاعي مش اللي هو الاكونت المسروق، بيحاول حد يخش عليه برضه. فالموضوع كان فعلا مستفز لاقصى درجه ممكنه وكان فعلا سيء. رحت على طول غيرت الباسورد ومنعته ان هو يخش. بعدين نمت وصحيت ونزلت، برضه كان عندي مشوار تاني الصبح، وفي خلال المشوار ده لقيتهم باعتين لي بيقولوا لي دلوقتي احنا فعلا عملنا كونفirmation ان الاكونت بتاعك اتسرق فعلا. قالوا لي هتخش على اللينك ده وتحاول تعمل لوجن كمان مره. في الطبيعي لما كنت بعمل لوجن ومثلا ادخل الباسورد بيقول لي غلط، فمثلا ادوس تراي انذر واي، الطريقه التانيه مثلا تكون الباك اب كودز فمش معايا، فقلت تراي انذر واي لغايه ما اوصل في الاخر يقول لي احنا مش عارفين نفيريفاي واللي انت ما قدمتش معلومات كافيه. وخلاص دي كانت الحاله اللي هو ايه القناه مسروقه فيها. اللينك بقى اللي بعته لي دلوقتي هو نفس اللينك بالظبط، بس لما تدوس تراي انذر لغايه الاخر بيقول لك انت كده عملت كليم لينا ووصل لنا خلاص. فبعد ما عملت كده بعتولي بعدها بشويه لينك اخيرا اني ارجع القناه بتاعتي واغير الباسورد. وبعد كل الاجراءات اللي انا عملتها دي رجعت تاني الاكونت بتاعي. طبعا دخلت مسحت الفيديوهات كلها، كان منزل 15 فيديو على القناه كلهم فيروسز طبعا، ف ربنا يسامحه يعني. مسحنا كل الفيديوهات بتاعته. وتاني يوم الصبح لقيت ان في محاوله للدخول على الفيسبوك بتاعي، لان الاكونت بتاعي ده كان مربوط باكتر من حاجه، مربوط بالاكونت اللي انا رجعته منه ومربوط بالفيسبوك، مربوط حتى بديسكورد كان بيحاول يخش عليه، فاللي هو كان فعلا مؤذي لدرجه مش طبيعيه. وبرده غيرت الباسورد من الفيسبوك بتاعي وبس. اليوتيوب بعدها بعتولي قالوا لي احنا بعتنا لك اللينك بس لو سمحت قول لنا شويه معلومات منهم الاي بي ادرس، وبعتولي لينك كده معين موقع معين بيحدد الاي بي ادرس بتاعي. قالوا لي قول لنا الاي بي ادرس بتاعك ونوع اللابتوب اللي انت مليت منه الفورم وايه الحاجات اللي عملتها بعد ما رجع لك الايميل بتاعك. والحاجات دي كانت طلبها قبل كده في الفورم بتاعي، فاللي هو اكنه كان بيكونفيرم بعدها في الميل. بس فبعد ما عملت كل الكلام ده بعتولي قالوا لي ان تمام كده خلاص انت الاكونت بتاعك سيف، واحنا اتاكدنا ان هو تمام. وبس هي دي كانت القصه. صراحه قصه من اوحش القصص الصراحه اللي عدت عليا الفتره اللي فاتت، يعني من يوم 4 ليوم 6 الصبح، كان حتى بعد كمان يوم 6 محاولة الدخول على الفيسبوك كل الكلام ده. فالملخص بتاع الفيديو ده يعني ان لو القناه بتاعتك اتسرقت هتعمل ايه. اول حاجه هتخش على تويتر تكلم تويتر تيم. طبعا هسيب لكم لينك للبروفايل بتاع تويتر تيم على اكس او تويتر يعني تحت في الديسكربشن. هتقول لهم المشكله 1 2 3 في تويت وتمنشنهم. بعدها هيقولوا لك اعمل لنا فولو علشان نكلمك دي ام، تعمل لهم فولو وبعدها بشويه فعلا هيكلموك. اول ما يكلموك المفروض ان هم هيبعتوا لك فورم تملاها. الفورم دي حاول تقول بالظبط اللي حصل، وحاول تدي سبورتنج دوكيومنتس، ممكن تعمل اللي انا عملته او تعمل تفكر في افكار تانية تثبت لهم ان انت صاحب القناه فعلا. بعد كده بشويه هيتواصلوا معاك كمان على الميل، وبعدها هيقولوا لك طيب خش بقى حاول تعمل لوجن كمان مره. هتعمل تراي نظر تراي نظر تراي نظر لغايه ما يقول لك خلاص الكليم بتاعنا وصل لك. وبعدها بشويه هيبعتوا لك لينك تغير الباسورد بتاعك. وبعد ما تغير الباسورد فعل كل طرق الامان الممكنه وشيل الباسورد بتاعك لو سيفد على اي موقع تاني، وتاكد ان كل المواقع التانية اللي مربوطه بيه برضه سيف وما تحصلهاش اي هايجاكينج. وده كان الفيديو بتاعنا. قصه مش لذيذه خالص بس صراحه اكسبيرينس مهمه جدا، واعتقد مهمه جدا ليكم تسمعوها او مهمه لاي حد قناته تتسرق او عنده قناه اصلا ان هو يسمعها ويامن نفسه عشان ما تحصلهوش اصلا. بس كده ده كان الفيديو بتاعنا. شكرا جدا ليكم للمشاهده. ما تنسوش باللايك سبسكرايب كومنت شير، وطبعا لو الفيديو ده شايفين ان هو مفيد ابعتوه لاصحابكم علشان هم كمان يستفادوا ويعرفوا ازاي يأمنوا قناتهم. الشانل راجعه ورجعت عادي اصلا. بننزل شورتس معلومات عن الكمبيوتر ساينس،
وهنكمل كورس الديجيتال ديزاين، وفي كورس جديد عن الاس كيو ال قريب جدا. طبعا كلمتكم عنه على الفيسبوك، خش برضو اعمل لي فولو على الفيسبوك، بيكون فيه محتوى لذيذ جدا وبنزل عليه انترنشيبس وفورس وحاجات زي كده ليها علاقه طبعا بالكمبيوتر ساينس. بس شكرا جدا ليكم للمشاهده، مع السلامه.